100% حومة، 100% حومة، 100% حومة. الله صح شيخ. في البيت المسكونة قاعدة 100% حومة، زنقة crazy هبلونا مع سمير غير الهول، رمزي بالغربة مغروم، دادي من الخدمة محروم، يسلم بكري خرم اليوم الجن يخلع فينا. تمسك كاع القرعة انت دير في الكاش بيه. السلام عليكم. تضربوا اليوم اللي فرحان كش ما كاين اللي واحد les analyses تاع مرت خويا جبتهم قالوا لي positif، تخلط في الطا يا ودي كارثة. مبروك، سمعت عندكم مزيود ان شاء الله. انا تعرف باينة هذه، باينة positif معناتها راهي enceinte. ان شاء الله تكون طمينا بالعسيله حره. صافي غير ما نعرف. لا كاين ها كاين هي les analyses تقراهم مليح بابا. ممنوع بصح معليش في خاطرك نقراهم. oui c'est positif. positif شحال جاب خوك؟ 200,000 positif. ايه normal على بالي هاي. بارك الله فيك. ايه من بعد انا طلعت للدار قلت لهم les analyses، لقيت يما ومات خويا يضحكوا فرحانين. قلت لهم واش كاين؟ قالت لي positif. قلت لها positif؟ قلت لها على بالي السيد تاع les analyses قال لي positif، بدا يضحك معايا. انا تما يا قلع نجري له. ها تفضل، ربي يجيب شفا ان شاء الله. يا صاحبي حابة حابة تعشى بها. الله فرحت لي. واش بها؟ لا غير اسمح لي والله ما عرفت هذه O positif négatif، ما فهمت والو. الحمد لله. بارك الله في الدار قالوا لي المرايا enceinte. الله يبارك الله فيك. ما خليتناش ما با نقولوا لهم مبروك عليك. انا ما نعرفش شنو خويا معروف نجيب لك طمينه شنو ربي يخليك يا خويا مبروك عليك. يا يما والله حتريك. les analyses هادو ما ساهلين، عباك كي تروح زعما les analyses تاع يا طبيب شفنا البيرو راني خايف والله ما يفهم فيه والو. Bon d'après les analyses اللي درت لي عندك 60% des humus. Les humus هادو c'est très dangereux. عندك ثانيك les verdus les grumus، هادوما c'est des virus هما اللي يجيبوا لك عندك توسويس. ايه بصح الفيروس مين جاني؟ Justement جاك من سبارتاكوس. السلام عليكم. عليكم السلام. اخو شوف لنا الدواء والله ما فهمته كاع هذا. هذا يتقرا هكذا ماشي هكذا، فهمت؟ معليش بسم الله. عندك جيموس، عندك ليليوس، ماكسيموس، سبيتيروس. راك مريض، راك مريض، راك مهلوك انت. يا خو هذا دواء naturel. Bien sûr naturel، ماشي ما فيش produit chimique. ما عندي l'allergie انا اخو ما نحملش. لا لا ما كاش produit chimique. بسم الله واش كاين؟ هذا نقول لك باش مخدوم. هذا مخدوم بستيبيروس 50. هذا فيه ميتانين et prestunule et napoline، فاهم؟ وهذايا اكزانومين، وهذايا محلول فيه لينك. هذا c'est naturel خو، naturel اخر النعناع tisane العسل الحر. يا خويا واش نقول لك، هذه هي دركا بكري هذوك النعناع والزعتر. هذه c'est مينوس، مينوس c'est original. باك عندي problème يا خاوتي لازم تعاونوني. واش نعاونوك تاني؟ باك دوك حوايج تاع ال bébé، clinique، طمينه. نقول لك حاجة بزاف فيه. زيد 10 ملايين césarienne. Alors césarienne monsieur، césarienne monsieur. دكتور ما كانش حل واحد داخل à part césarienne؟ Non c'est dangereux على المرا parce que ناقصنا لها la tension شوية طالعه. Césarienne monsieur. طبيب les analyses خرجوا سينما باك ما وصيتني قلت لي لازم وكلها من انا وكلتها عدس لوبيا محمصه محاجب لوبيا كاع واش كاين في الدار كلاتو. عطيني شوف. بيت راه زودي باش شوف لنا هذا سكانر. هذا هو الراديو اكسور. هذا هو. هذا الله يبارك bien vitaminé على حساب هذا الراسه كبير. Alors c'est ridicule، c'est très ridicule، très dangereux surtout pour la dame. على بصح هي لازم césarienne. هذا راه يا صاحبي مولا 4 سنين في كل شيء ما ماشي يمكن لهاد المراة. ان شاء الله les suffixes تاعها ما تكونش bien stérilisée. قلبو مليح ال bébé. غادي قلبو راه قد قلبي هذا صاحبي. شغل هذا يخرج يدير لك l'athlétisme. Oui نحي لي كلش من يدك، وجدي لي les valises برك. راني les avais deux places البهاماس هاد الخطرة direction. ايه واش من غالية اليوم ضربت 10 césariennes. كاع بونديه ولاد الحرام نصاب والكونسونطاج وليد فاميليا وراجل خدام اللي عليك فيه وسط السطاج. ايوا قال لك حاجة هادو خلاص ولاو يحبسوا غير على الدراهم، خلاص ما كانش زعما شغل نيه وكذا. Alors في السبيطارات كارثة. طبيب، السلام عليكم. نعم. بابا في حاله يلا واش كلا؟ يا ودي قدره محمصه. محمصه؟ وكلا المحمصه جايبه لي للسبيطار. لا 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 bon il fallait pas، معليش mais pas de souci. دوك نبعتوه la clinique، هاي carte visite، غير تلحق عيط لهذا carte visite تماك la clinique يتهلاو. وانايا دوك نكتب لك برية هنا négatif، هنا ما تزيدش تجيبها. ايه راني فرغت لهم كاع السبيطار اليوم، راني بعثت لك حاسب شحال 8 تاع les analyses، 7 تاع سكانر، تهلا لي. ميرسي. صح صح. دكتور جبنا. نعم. نعم جبنا راديو. واش هذا راديو؟ alors هايا بسم الله. وهذا ماهوش كاع باين، هذا وين درتو هذا؟ درتو في la clinique عبد اللاوي معروف. اش معروف هذا؟ قال لهم هذه كتيبة، هذه ماشي كاع مفهومه هذه. عاودوا هذا. عاودوا دوك انا نعطيك ordonnance ان شاء الله، نبعثك بالبريه هكذا ما تلقاش كاع صعوبات. ان شاء الله. دوك انا كاين كلش هنا l'adresse، روح. تضحك ها شغل ال privé راح يتلقك. السلام عليكم. السلام خويا. رقدت؟ بيت هنا خويا. نتوما الشيوخ في كلش الاولين، ما فهمتش انا وين نروح نصيبوكم. 6:30. دوك نبعثهم لك يا صاحبي. طبيب هذا هو. c'est bon، normalement جا طبيب يا خو pointer لي يرحم بابك، دوك نص ساعة نجي. جا طبيب ما تقلقوش. عمر تفضل. هيا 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 الوقت. صح اخو. اسمع ماشي انت الاول. خويا سامر الله يسترك. بارك الله فيك. تفضل خويا. معاذ واش راك؟ السلام عليكم. تفضل. انا بزاف عليا وليدي، انا بصباح راني هنايا. هادو وين جاو هادو؟ هادو وين جاو؟ اذا انت تسمح في حقك انا ما نسمحش في حقي خويا العزيز. نباتوا لهنايا. هذا وين جا هذا اللي هذا جا قبلك، عيط لي بالتليفون. silence واش كاين هذا؟ يا ودي قدر تجوز يا دكتور يا دكتور، اذا دوك هذيك حنايا يتعايقوا بالتليفونات، الدراهم من تحت لتحت، وحنا الصغار ما نتجوزوش. ما عجبكش الحال؟ عرف ال dossier تاعك الله يسهل، انا هذا داير فيه confiance، ça fait longtemps ويخدم معايا. خلاص خلاص. جيب لي les clients. هذا واش ربحت؟ جيبهم. ادخل انا نفريها معاهم. جوز. زيد جوز انت. زيد جوز انت. تكذب تكذب تكذب. والله ما نكذب. والله ما راك سالكها من يديه يا وليدي وما عندكش معرفة. يا واحد الخالتي شريفه. زين قديمة تحبوا السبيطه تاع الدولة؟ لا لا يحبوا القطيفه. قطيفة واحد القفيفه. واش خصاتك؟ تحفيفه. تشيكو كنافه. 10 في كل شيء مع راسو كبير لوبيا. Non c'est pas comme ça. فهمني. Alors il faut éviter ça. Alors il faut toujours être يا عجب الله 9 mois ديك شهر راسو كبير. هذا ولد تاع 9 شهور في كرشي يماه regarde sa tête. والله غير سمعني، والله غير سمعني. انا ماشي انا تاع 4 سنين ولا 5 سنين. Regarde sa tête. Non grave هذا تاع وليدك الكبير واقع. هذا تاع كرشي يماه؟ C'est très ridicule. هذا تاع راس تاع فيها 9 سنين هذا. شنو كي غير ما ديرهاش.